بن ابي طالب، انا هسه امامك وتسمعني الارض والسماء، وانا حلمت بيك حلم يا بنت الناس. راح اعيد الحلم وكلها تسمعني، الله شاهد علي، الله شاهد علي. وانا خابرت اخوك وقلت له انت حلمت بيك، جاني شخص، قلت له ربي انا بنتي هم اسمها غفران، فاريدك تراويني اعمال هاي البنية الصالحة شنو. فنايم اجاني شخص، والشخص مشيت عليه ضلع الزهرة المكسور، ومشيت عليه الحسن والحسين وأهل بيت الرحمة كلهم، وال24,000 نبي من ضمنهم ذولا اللي يسمعون حسي هسه. وهذا كلامي مسؤول عنه امام الله، امام الله مسؤول عنه، وتتلاقى الوجوه يوم القيامة. لان اجاني شخص ابيض طويل، طويل القامة، كل شمال شاف منه، قال لي اقعد، فقعدت. قال انت ايش طلبت من رب العالمين؟ قلت له والله طلبت اشوف اعمال هاي البنية.